بسم الله الرحمن الرحيم. في فيديو النهارده هنتعرف مع بعض على نوع من انواع الاضاءه في الفيراي اللي هي الاضاءه IES. الاضاءه دي بنستخدمها في عمل الاضاءه للسبوت لايت اللي موجوده في الانتيريور. تمام، انا عندي هنا مجموعه سبوتات، خليت الشكل الداخلي بتاعها اديته فيراي لايت ماتيريال. لو فتحت الماتيريال كده هتلاقيها موجوده هنا، وخليت شدة الإضاءة بتاعتها 20. تمام، بحيث إن السبوت يبان كأنه مضيء لما أجي أعمل ريندر. أنا عايزة أعمل الإضاءة بتاعت السبوت بتنزل هنا على الحيطة. بنعملها إزاي؟ هندخل هنا من قائمة كرييت على لايت، ونختار من السهم ده إنها تكون فيراي، وبعدين نختار فيراي IES. أشكال الإضاءة عندي انا هسيب لكم الفايل اللي فيه الاضاءه في الديسكريبشن، هتلاقوا فيه صوره لاشكال الاضاءه بنختار من خلالها الشكل اللي احنا عايزينه، بنعرف الرقم بتاعه وبنروح نختاره. لو فرضا دلوقتي انا مختاره الرقم اللي هو 16 مثلا. تمام، اول حاجه لازم اتاكد منها ان احنا مفعلين كلمه enable. تمام، بعد كده بنيجي على كلمة IES فايل، نلاقي جنبيها كلمة none، بنضغط عليها عشان نختار الفايل بتاع الإضاءة. احنا اخترنا رقم 16، فاحنا هندخل كده هنختار رقم 16. انا كنت فاتحة الفايل بالفعل هنا، فانا هختار الإضاءة رقم 16. تمام، عشان نرسمها هنا هنرسمها ازاي؟ هنيجي على الفرونت، انا بحب دايما ارسمها من هنا، نطفي ال F3، هاجي على اي سبوت من السبوتات دي وليكن اللي على الشمال ده. تمام، هفعل القرص بتاعي عشان ينزل عمودي. هاجي من تحت السبوت اضغط ليفت كليك وافضل ضغطه ونعمل دراج واشيل ايدي بس كده. هنيجي على التوب نظبط المكان بتاعه، اطفي بقى القرص ده، نفعل الموف، احركه كده. لازم طبعا نكون مختارينه كله عشان التارجت ما يحصلش زي ما حصل من شوية معايا. خلاص انا كده ظبطت المكان بتاعها. نيجي تاني على الليفت. مهم جدا ان الدايرة بتاعتي دي ما تقطعش في السبوت، لازم تبقى من تحتيه، دي اهم حاجة. تاني حاجة التارجت ده ممكن انزله تحت شوية ونخليه يروح جهة الحيطة بالشكل ده. انا كده ظبطت الاضاءة بتاعتي. طيب خلينا نروح للكاميرا ونعمل كده ريندر ونشوف شكل الاضاءة طالع ازاي. تمام كده، دي الاضاءة بتاعتي اهي، وواضح ان شدة الاضاءة بتاعتها مناسبة مش وحشة كده. تمام، طيب هنفرض ان احنا بعد ما اخترنا الشكل ده لما جيت عملت ريندر الشكل ده ما عجبنيش، انا عايزه اغير الشكل. هل ينفع ان احنا نغيره؟ ينفع. هندخل تاني هنا على قائمه موديفاير، هنختار الاول نعمل سيلكت الاول على الاضاءه، وندخل على قائمه موديفاير، وبعدين نيجي عند رقم 16 اللي كان قبليه كلمه نون، نضغط عليه تاني ونختار الرقم اللي احنا عايزينه. هنفترض مثلا احنا عايزين رقم 5. تمام، نيجي على رقم 5 ونضغط كده. طب استنوا الاول كده، خلينا نرجع نشوف حاجه عايزه الفت نظركم ليها. شده الاضاءه بتاعت الاضاءه اللي انا اخترتها دي بتبقى موجوده هنا عند intensity value. تمام، شده الاضاءه بتاعتها كانت كام؟ كانت 13172. طب خلينا تاني نرجع نختار رقم 5 كده. اولا هنلاقي الشكل بتاع الاضاءه اتغير، ثانيا لو نزلنا شوفنا شده الاضاءه بتاعتها هنلاقيها هي كمان اتغيرت، وده معناه ان كل فايل اضاءه موجوده عندي ليه شده اضاءه خاصه بيه لوحده. تمام كده. طيب قبل ما نعمل اي تغيير
لازم نشوف الاول في الريندر هو شكله ايه، هل محتاجة اقللها ولا ازودها. ممكن نوقف كده ونعمل هنا بس كده. ومن الواضح ان شدة الاضاءة قليلة جدا لدرجة ان هي مش واضحة، يبقى احنا هنحتاج ان احنا نزودها. 900 دي ممكن مثلا اخليها 5000. نعمل ريندر تاني. تهيألي بدأت يبقى فيه حاجة بسيطة موجودة اهي. تمام. ممكن نزود كمان، نخلي الخمسة مثلا 10. نعمل لها ريندر تاني. هنلاقيها برضو بدأت تبان اكتر. ممكن نخلي 10 تبقى 20، هي لسه محتاجة. تقلي كده هتبقى معقولة. نراعي واحنا بنغير في شدة الإضاءة ان بلاش ان احنا نعليها بزيادة. ليه؟ علشان ما يبقاش فيه حرق في الريندر. كده كده احنا لما بنيجي نعمل البوست برودكشن وبنبقى شغالين اللايت ميكس، بنقدر من خلال الفوتوشوب عن طريق البوست برودكشن ان احنا ممكن لو حبينا نزودها حاجة بسيطة بنزودها فيها. فهي كده تعتبر معقولة وإضاءة خفيفة. طيب خلينا نلغي ده ونطفي ده دلوقتي. عايزين بقى خلاص احنا كده عملنا الإضاءة بتاعتنا وظبطناها، هل هنيجي على كل سبوت من دول ونعيد نفس الخطوات اللي احنا عملناها؟ لا طبعا. احنا هندخل دلوقتي على التوب. تمام. كبر الشاشة كده وهنختار الإضاءة بتاعتنا. بس وانا بعمل سيلكت من هنا ممكن اختار حاجة تانية، او انا ممكن هنا اختار ان انا اعمل سيلكت على اللايتس وبس، وبعدين اعمل سيلكت كده عليها كلها الدايرة بتاعتها بالتارجت، وبعدين اخدها شيفت ودراج على السبوت اللي بعديه. تمام. واختار ان الكوبي بتاعتي تكون انستنس، عشان لو عملت تغيير في اي اضاءة منهم يحصل تغيير تلقائي في الباقي. ونحط كمان، اخد منها 3 نسخ هلاقيها موجودة عندي في مكانها. تمام. نرجع دي بقى زي ما كانت. قول ادخل تاني على الكاميرا واعمل ريندر ونشوف الاضاءة هيطلع شكلها ايه. تمام. هي كده واضحة معايا اهي. تمام كده الاضاءة وضحت معايا. لو انا عملت سيف للصورة دي كده عشان حابة ان انا اغير لون الاضاءة، هنا لون الاضاءة ابيض، حابة اغيره مثلا للاضاءة تبقى لونها وارم، نغيرها منين؟ نيجي برضو على اضاءة منهم نضغط عليها كده، ومن خلال قائمة موديفاير هننزل هنا هنلاقي حاجة اسمها color، والاقي لون تحت. هي دلوقتي باللون الابيض اللي هي موجودة عليه. انا اقدر من خلال اللون ده اختار اللون اللي انا عايزاه. تمام. طب انا عايزاها وارم، ممكن اختارها عن طريق التمبريتشر يبقى احسن، واخلي الرقم ده مثلا 4.5. وتعالوا نعمل ريندر نشوف هيحصل ايه. وبما اني كنت واخده كوبي انستنس حصل تغيير في باقي الاضاءات بتاعه السبوتات بتاعتي. تعالوا نعمل لها سيف، نخلي الصوره دي تبقى ايه والتانيه بي. دي كده والاضاءه وورم، ودي كده والاضاءه بيضه. لو قسمناها بالنص كده طبعا في فرق بين الاتنين، دي ابيض ودي وورم. طب لو حبيت ان انا اخليها لون، بندخل هنا اهو على الكلر، بندخل على الكلر ونختار من هنا مثلا لون ازرق. لو عملنا ريندر كده هلاقي الاضاءة بتاعتي من الواضح ان لونها بقى ازرق. لو انا عايزه اعمل كل سبوت ليه لون اضاءة لوحده، يبقى من الاصل لما اجي اعمل كوبي للاضاءة
ما اعملهاش انستنس، اخدها كوبي بس بحيث ان انا اغير في لون كل واحد. انما لو انا عامله حسابي في شغل الانتيريور ان الكل هيكون بلون واحد، اخدها كوبي انستنس واغير في واحد بس. هنلاقي ان الاضاءه بتاعتنا اهي لونها بقى ازرق. طيب اذا دلوقتي بالنسبه لكل البارامترز اللي قدامي دي مفيش اي حاجه اقدر ان انا اغير فيها غير لون الاضاءه وشده الاضاءه. اغير لون الاضاءه اما عن طريق الكلر او التمبريتشر، واغير شده الاضاءه من الانتنسيتي فاليو. تمام. وزي ما اتفقنا ان كل فايل اضاءه وليه الانتنسيتي بتاعته. بعمل ريندر الاول وبشوف شكل الاضاءه، شده الاضاءه بتاعتي قد ايه، حبينا نزود، حبينا نقلل. دي كده الاضاءه V-Ray IES.